أن الشرك هو عين الجهل، عين الجهل بعظمة الله، عين السفه وعدم حسن التصرف. قال عز وجل: ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. قال عز وجل: وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا. وليس هناك علم لهؤلاء. ولذا قال عز وجل: أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. قال عز وجل: واسأل من أرسلنا قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون.